من اشوف ابني يلعب ما يهمني اذا وكع وتوسخت هدومه، المهم عندي يقوم ويكمل لعب. مع تايت الغسيل مفيش مستحيل. لك عبودي. لك عزب عينك يا المسخم، ابن المسخم هاي تسوي. تعال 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 يم البابا على المكتب، تعال. عشان شغلت امي ودوي. تلعب دعاب ليش يا ابن الفطيرة؟ اغسل انا الهدوم ويا الحصيرة. لك والله العظيم صار لي 4 ساعات انا اغسل هدوم والقاك هنا منبطح لي 180 درجة، حتى بالسواتر ما ينبطحونيش بالكعبة. يمه صدق كذب، هي هاي هوايتي. لك ادري العالم تلعب طابة يصيروا لاعب ما طابة، يلعب شطرنج يصير لاعب ما شطرنج، انت تلعب دعابل شو يصير؟ فهمني؟ يمه تدري شو استفاد من الدعابل؟ تبعي هذا الليمن. وانت هم دباوع لهذا الليمن من يتقرمع على طيزك. تعال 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 جو، ما اسوي لك شيء، تعال. يمه شايله تفجير ليش؟ تدعم الجدر ما دمن. تعال تعال، شلون عندي صوالي لك الا يموت. تعال تعال اعطيك اياه، تعال اعطيك. شلون صار عندي؟ صدق كذب، هم غسيل هم تتلف.